لا للفشل. شنو هو السادس؟ شنو هو السادس؟ صعب؟ لا. مادة مطولة مكثفة؟ صح. هذا القراية، إعادة، مراجعة، ورقة وقلم، وأتعب. أتعب. تعبت انت العمر كله، ما راح تتعب هسه. كارثة. شد لي حيلك حبيبي وصير بطل، ولا تذب حمولك على الظروف وعلى الناس الآخرين. خليك قدها واعرف انت ايش قاعد تسوي. دير بالك على نفسك، وتحياتي لكم جميعا. وخاف اقسي عليك بالكلام، اني الك انت مستقبلك هذا. تحياتي لك اينما كنت. Peace out.